إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. أيها الأفاضل ويا أيها الإخوة، إن هذا اليوم وإن هذا الشهر الذي نحن فيه شهر مبارك مفضل فضله الله سبحانه وتعالى على شهور أخرى، وميزه الله سبحانه وتعالى عن شهور أخرى بخصائص وميزات لم يميز بها أي شهر غير هذا الشهر المبارك، شهر ذي الحجة. أيها الطلبة، إنكم تعلمون أن شهر ذي الحجة المبارك يحمل في طيه كثير من الذكريات عن حياة سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام، وعن حياة سيدنا إسماعيل عليه الصلاة والسلام، وعن حياة سيدنا هاجر عليه الصلاة والسلام. إن هذا الشهر يذكر كل مؤمن من المؤمنين وكل مسلم من المسلمين وكل متبع لله سبحانه وتعالى بأن يذكر حياة سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام، وكيف قام سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام بالواجبات والوظائف والمسؤوليات التي فضلها الله سبحانه وتعالى إليه، وكيف قام بتلك المسؤوليات المفضلة إلى سيدنا إسماعيل عليه الصلاة والسلام من أحسن وجه يكون. أيها الناس ويا أيها الطلبة ويا أيها النبلاء الصعداء، إنكم تعلمون حينما أمر الله سبحانه وتعالى سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام بأن يقوم بالدعوة الإسلامية في قومه ووطنه وفي قريته وفي أهله وأسرته، فإنه قام معلنا مجلجلا: أيها الناس اعبدوا الله سبحانه وتعالى مخلصين له الدين. فقابل عازر الذي كان أبا له، يعني لسيدنا إسماعيل إبراهيم عليه الصلاة والسلام، فإنه عاب بالقول وبالعمل وبالحركة السيئة ابنه إبراهيم عليه الصلاة والسلام، قائلا: يا ابني عليك أن تستلب مثل هذه الدعوة، اتركني ودعوني أن نعبد الأصنام. ولكن إبراهيم عليه الصلاة والسلام صبر وصبر، فإنه جعل يدعو ملكه الذي كان حاكما آنذاك، فإنه دعاه إلى الله سبحانه وتعالى. وحينما إنكم تعلمون إن إبراهيم عليه الصلاة والسلام قام ما قام وكسر الأصنام، فبلغ هذا الخبر إلى الملك، فإنه قال: أحرقوا إبراهيم عليه الصلاة والسلام، فاشتعلت نار
النار. فالله سبحانه وتعالى قال مخاطبا للنار: يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. إن إبراهيم عليه الصلاة والسلام استمر في الدعوة الإسلامية إلى الله حتى هاجر من وطنه وهاجر من قومه وترك وغادر وطنه العراق، ثم مر بمصر، ثم هناك إنه وجد وتزوج هناك السيدة هاجر عليه الصلاة والسلام، ثم ولدت إسماعيل عليه الصلاة والسلام، ثم بوأهم الله سبحانه وتعالى في أرض مكة. وإنكم تعلمون الله سبحانه وتعالى قد نشر هذه الأسرة في العالم كله، حتى بعث النبي الآخر في هذه الأسرة، يعني في أسرة إسماعيل عليه الصلاة والسلام. إن هذا الشهر يذكرنا أيضا ذلك العمل الذي قام به إبراهيم عليه الصلاة والسلام من ذبح ابنه إسماعيل عليه الصلاة والسلام، حينما أمر الله سبحانه وتعالى أن يذبح إسماعيل، إنه كان أراد أن يمتحن خليله إبراهيم عليه الصلاة والسلام، هل مال قلبه إلى ابنه أو مال قلبه إلى الله سبحانه وتعالى؟ هل آثر حب ابنه على حب الله سبحانه وتعالى؟ فأمر الله سبحانه وتعالى بأن يذبح إسماعيل عليه الصلاة والسلام. فقال إبراهيم عليه الصلاة والسلام لابنه: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. فماذا أجاب ذلك الابن الصغير، ذلك الصبي الصغير الذي لا يشعر بحياته الكاملة، فإنه قال: يا بني إني أرى في المنام، يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فيا أيها الناس، إن هذا الشهر يذكرنا بأن نقوم بكل عمل قام به سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام من ذبح ومن دعوة إلى كل شخص، كل شخص إلى الله سبحانه وتعالى، سواء كان حاكما، سواء كان محكوما، سواء كان كافرا، سواء كان منافقا، سواء كان مؤمنا، سواء كان جاحدا، سواء كان ذابا، الله سبحانه وتعالى على كل فرد من هذه الأمة المحمدية أن ينادي مشجعا مدبيا: أيها الناس سارعوا إلى مغفرة وجنة أرضها السماوات والأرض. أيها الناس تمسكوا بشريعة الله. هذه مسؤولية فوضت إلى كل بشر في ضوء رسالة سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.